السلام عليكم يا شباب. اليوم ان شاء الله غنشوفوا ان كاطو اللي سميتو شوكولا 72 اللي غيكون كله اباز دو شوكولا. اول حاجه غنحتاجو فيه هو لو بسكوي شوكولا، ثاني حاجه لو كريمو شوكولا 55 اللي بالبيستوبيل 55 اكبال، ثالث حاجه لا موس او شوكولا 72 بشوكولا 72 اكبال. دونك كيف ما كتعرفوا اي كاطو غنبداو به اول حاجه كنبداو بها هو لو بسكوي. بالنسبه لو بسكوي شوكولا غادي نحتاجو هاد لي زانغريديون اللي قدامنا دابا. اول حاجه البيض ديال البيض، سكر سمول، صفرة البيض، لا بودر كاكاو اكبال، لاميدون و لا فارين. دونك اول حاجه كنحتاجو هو لي بلون، غادي نطلعوا لي بلون مع السكر سمول كيف ما ديما، غنخويو لي بلون كاملين ونديماريو روبو بشويه بشويه ونبداو نزيدو السكر سمول بشويه بشويه، ما نزيدوش دقه وحده باش يطلعوا لنا لي بلون مزيان، يكون عندنا لي بلون مونطي فيرم. دونك كما قلنا كنزيدو السكر سمول على 3 مرات، ابخي غنزيدو صفرة البيض، من بعد غادي نزيدو لي ماتيير سيش اللي هما لا بودر كاكاو اكبال و لاميدون و لا فارين، غنميلونجيو وندريسيو في لي سيركل على حساب لو بسكوي اللي غنبغيو نطيبو، وندخلوه للفران في درجه الحراره 170 لمده 20 دقيقه. دونك نتسناو حتى كيطلعوا لي بلون مزيان، حتى كيكونوا عطينا داك لا فورم ديال لو بيك دوازو كيف ما كنعرفوا. عاد غنزيدو صفرة البيض، غنزيدو صفرة البيض يدور الفواغه 2 دورات ولا 3، ونحبسو نزيدو لي ماتيير سيش. دونك لي بلون ديالنا طلعوا كيف ما كتشوفوا دابا بحال هكا، انا نسكت عليهم باش تشوفوا لا تيكستور ديالو ومن بعد نكملوا. دونك لي بلون ديالنا طلعوا كيكونوا بحال هكا. دابا غادي نزيدو الصفر ديال البيض، صافي كنسكتو عليها. دونك ملي كنزيدو لي جون كنميلونجيو هاد لي دو ماس لي جون و لي بلون، نحاولوا ما نطيحوش لاباراي، ونزيدو عليهم لي ماتيير سيش اللي هما لا بودر كاكاو اكبال، لاميدون و لا فارين. دونك 3 بدقه وحده كنخويهم بيان سور كيكونوا طاميزي. صافي كنديروا لو ميلونج ديالنا بشويه ديما من التحت للفوق. صافي ولو بسكوي ديالنا هو واجد. دابا غناخذوا اون بلاك على حسب لو غاطو، لا فورم ديال الكاطو اللي غتخدموا نتوما. انا غنخدم ان غاطو غون، دونك هاد البسكوي غنديرو في ان سيركل اللي داير وغندخلوا نطيبوا. الا كنتو غديروا ان غاطو كبير كتدخلوا كتسرحوا في لا بلاك ديريكتومون سور ستيل بات. هنا غناخذوا اون بوش غادي نعمرها بلو بسكوي ديال بلاباراي ديال البسكوي ديالنا، وغنديرها في هاد لي سيركل هادو وندخلها الفران طيب في درجه الحراره 170 لمده 20 دقيقه. صافي البسكوي ديالنا كما كتشوفوا بحال هكا كيكون. ندخلوا دابا للفور وندوزو للمرحله الثانيه اللي هي البايتي كروستيون. دونك لا دوزيام ايطاب ديالنا في هذا لو غاطو هو البايتي فويتين اللي غنحتاجو فيه لا فويتين، شوكولا بيستوبيل اكبال لي، بخاين نوازيت اكبال والزيت، شويه ديال الزيت. دونك هاد لي زانغريديون كاملين غنميلونجيهم، غنديروهم ميلونج عادي هو اللي غيكون فوق البسكوي. غتجينا ديك لا بارتي كروستيون فوق البسكوي. غنديرو الفويتين هو الاول، نزيدو عليه الشوكولا بيستوبيل اولي، نزيدو بخاين نوازيت اكبال، صافي وفي الاخر كنزيدو الزيت ونميلونجيو لي زانغريديون ديالنا كاملين. كنزيدو الزيت على هاد لو ميلونج، حيت في لا ديكوب ديال الكاطو ملي كنبغيو نقطعوا الكاطو الا ما درناش الزيت غيبقى عندنا لو شوكولا ولا البخالينه غيقصح لينا هاد لا بارتي كروستيون. دونك ملي غتقطع ما تبغيش تقطع لك بالموس. دونك كنزيدو الزيت باش تبقى شويه رطبه، كتولي مطلوقه لا تيكستور ديالها كتكون مطلوقه. صافي لو ميلونج ديالنا هو واجد، لو بسكوي ديالنا حتى هو غيكون وجد.
غناخدوه غنديروه في ان سيركل ونزيدو على هاد البايتي فيتي وندخلوه للسورجال تيشد في راسو يقصح وندوزو ليطاب الثالثه اللي هي لو كريم شوكولا. دونك من بعد ما طاب البسكويت ديالنا هو خرجنا من لو فور لا تيكستور ديالو على هاد الشكل هذا. غناخدو هذاك لو ميم سيركل اللي طيبنا فيه هو اللي غنديرو باش غنمونطيو فيه لانسير ديالنا وناخدو لا بايتي فيتي اللي صايبنا ونديرو واحد لاكوش رقيقه وندخلوها للسورجال تشد في راسها تقصح. من بعد فوق منها غنزيدو لو كريم شوكولا اللي قلنا. دونك لو مونطاج ديالنا هو هذا فيه لو بسكوي شوكولا ولا بايتي فويتين يدخلوا دابا للسورجال يقصحوا وندوزو لا تخوازيام ايطاب اللي هي لو كريم شوكولا 55 بيستوبيل. دونك لا تخوازيام ايطاب في لو غاتو ديالنا شوكولا 72 هو لو كريم شوكولا. هاد لو كريم شوكولا غنحتاجو الحليب ولا كريم، الصفر ديال البيض، شوكولا بيستوبيل 55 وسكر سمول وشويه لاماس جيلاتين. دونك غنديرو اون كريم اونغليز اللي هي الحليب ولا كريم ايبوليسيون مع لي جون دو تاع 85 دوغري ونزيدو على الشوكولا ديالنا 55 بيستوبيل. دونك غناخدو الحليب ولا كريم هما الاولين نزيدو معاهم الصفر ديال البيض ونزيدو السكر سمول ونديرو لا كريم اونغليز ديالنا اللي هي لا كويسون ديالها غتكون 85 دوغري. ابخي غنزيدو على الشوكولا بيستوبيل 55 ولا ماس جيلاتين ولو كريم ديالنا واجد. دونك اون فوا كتغلى لا كريم اونغليز ديالنا كنخويوها على الشوكولا بيستوبيل كنحركو مزيان حتى كيذوب الشوكولا ديالنا كامل ونزيدو لا ماس جيلاتين في الاخر. هذه هي اللي غادي نزيدوها فوق من لو بسكوي شوكولا ولا بايتي فيوتي اللي صايبين. نزيدو لا ماس جيلاتين صافي نكملو لو ميلونج ديالنا. الكريمو ديالنا دابا هو وجد. غنجبدو داك لو سيركل اللي درنا فيه البسكوي شوكولا والكروستيون والبايتي فيوتين ونخوي فوق منه هاد لو كريمو شوكولا وندخلو عاوتاني للسورجال تيقصح ويشد في راسو. ندوزو ليطاب الرابعه اللي هي لامون شوكولا 72 اكبر. دونك البسكوي ديالنا والبايتي فيوتين جبدناهم من السورجال هاهما قصحوا. لو كريمو ديالنا شوكولا تا هو واجد 55 بيستوبيل. دونك غادي نخوي نعمر هاد لو سيركل حتى لو فون ديالو ونعاود ندخلو عاوتاني للسورجال تيقصح لينا هاد الكريمو. كيكون بحال هاد الطريقه. هذا هو اللي غيكون لانسير ديال لو غاتو ديالنا اللي فيه لاموسو شوكولا 72 اللي غندوزو ليطاب ديالها دابا ان شاء الله. دونك غندوزو دابا ليطاب الرابعه ديالنا اللي هي لاموس شوكولا 72 اكبر اللي غنحتاجو فيها الحليب شوكولا 72 طابليت ولا كريم. هاد لاموس شوكولا اللي غنصايبو سي لا باز ديالها اون غاناش. دونك غنديرو الحليب ولو شوكولا غنديرو الحليب ايبوليسيون غنزيدو على الشوكولا ونديرو لا كريم مونتي. دونك غنديرو الحليب ايبوليسيون اون فوا غادي يغلى الحليب غادي نخويو على الشوكولا. دونك اون باراليل ملي على ما توجد لنا لا غاناش غادي نمونطي لا كريم ديالي. لا كريم كتمونطا الحليب ديالنا هو غلا نصايبو لا غاناش ديالنا كنبقى نخوي 3 المرات ونبدا نحرك ديما الوسط. دونك كنبقى نحرك حتى كيذوب هذاك الشوكولا ديالي كامل. وين فوا توصل لا طومبيراتور ديال هاد لا غاناش توصل 30 دوغري غادي نزيد عليها لا كريم مونتي وندريسي سور بلاص ندريسيها في لو سيركل اللي غنخدم به ولا في لو مول اللي غنخدم به. سينو الا بقات تعطلتي عليها كتكريستاليزا لاموس كتولي قاصحه تكون بحال هكا مخفوقه. صافي نبقاو نحركو مازال في لا غاناش تبرد توصل لا طومبيراتور ديالها 30 دوغري ونديرو لو ميلونج ديالنا. دونك لا غاناش ديالنا بردات وصلت لا طومبيراتور ديالها 30 دوغري. غناخد شويه ديال لا كريم ندير لو ميلونج الاول باش نطلق بها لا غاناش. ابخي نزيد لو ميلونج نزيد لو ريست ديال لا كريم ديالي اللي بقى. هاد لاموس كيما قلت لكم خاصها تدريسها سور بلاص في لو مول ديالها ولا في لو سيركل اللي غنخدمو به سينو كتكريستاليزا كتولي قاصحه.
دونك درنا لابارتي الاولى ديال لا كريم، دابا نزيد لابارتي لو ريست اللي بقى ليا وندير لو ميلونج ديالي. ولا موس ديالي هي واجده كما كتشوفوا، لا تيكستور ديالها كتكون بحال هكا، ولا كولور ديالها بحال هكا شوكولا 72% اقبال. دونك دابا غناخذ لو مول ونبدا في لو مونتاج ديال لو غاتو ديالنا. دونك لو مول اللي اختارينا غنديرو فيه لو غاتو ديالنا هو هذا لو مول اكليبس اللي فيه دو بارتي. اول حاجه غنديرو هي لا موس وشوكولا، غنديرو اون بارتي الاولانيه في لو مول ونليسي لو مول ديالي مزيان من الجناب. دونك عندنا لو بسكوي، عندنا الفيتين، وعندنا لو كريموز. هذا هو اللي غيجي انسير الوسط ديال لو مول. دونك كنديرو بالمقلوب، كنابويي ونركب لا دوزيام مواتي ديال لو مول. كنعمر لابوش ديالي ونعمر لو مول مزيان بلو غاز ديال لاموس. وكنقاد. دونك الكاطو ديالنا هو وجد. ندخلو دابا السوجي اللي قصاح عاوتاني يشد في راسو واحد 3 زور مينيموم. وابخي ندوزو لا بارتي ديكوراسيون بالكلاصاج شوكولا نوار اقبال. غندوزو دابا ليطاب الاخرى ديالنا هي بريباراسيون ديال الكلاصاج اللي غنديرو به لا ديكوراسيون، اللي غنحتاجو فيه الماء، سكر سمول، لو لي كونسونطري سكري، غلوكوز اقبال، بيستوبيل اقبال 55 و لا ماج جيلاتين. دونك كنبداو غنسيرو ديالنا، غنصايبو لو سيرو بالماء والسكر و لي كونسونطري سكري. نديرو لا كويسون ديالو، خصو يوصل 103 دوغري. اون فوا كيوصل 103 دوغري غنزيدو على الشوكولا ولا ماج جيلاتين. والكلاصاج ديالنا هو واجد. هاد الكلاصاج يلفو ميو تخدموه تصايبوه لافي قبل باش يرتاح، حيت قد ما ارتاح قد ما كيعطي اون بريونس مزيانه وين تيكستور ديالو كتكون زوينه. الاحسن تصايبو ليله قبل ما تبدا الخدمه ديالك. من بعد ملي كتبغي كتجبدو كتسخنو كتخدم به في واحد درجه الحراره ما بين 30 و 35 درجه. ولو كاطو بيان سور اللي غيكونو غنكلاصيو فيه خصو يكون بارد مزيان. نزيدو الجلوكوز. دونك قلنا يوصل 103، نحبسو ونخويو على الشوكولا ولا ماج جيلاتين. الا فتنا الطياب ديالو، الا فات 103 غتجينا كلاصاج غيجينا معلك. ملي غتبغي تقطع يبان لك كيلصق مع الموس. والا درتيه قل من 103 غيجيك الكلاصاج جاري مطلوق. دونك ملي غتكلاصي ما يشدش في راسو. دابا غنخويو على الشوكولا ولا ماج جيلاتين. دونك ناخدو الميكسور ونميكسيو مزيان حتى يذوب هذاك، حتى يتخلط هذاك الشوكولا مع لي ماتير الاخرين اللي خدمنا بهم. دونك الكلاصاج ديالنا هو واجد، كيتسمى كلاصاج ميغوار. دابا نديروه في الثلاجه ويتروبوزا مزيان. ابخي عاوتاني ملي غنبغيو نخدمو به كندخلو كندوبوه وندوزوه في الميكسور ونخدمو به في درجه الحراره اللي قلنا ما بين 30 و 35 درجه. دونك الكاطو ديالنا هو خرج على هذا الشكل هذا منين ديمولينا من المول. دونك كيكون في هذا لافورم هذا. لو كلاصاج اللي وجدنا قبيله تا هو وجد بارد. دونك قلنا لا طومبيراتور ديالو هي 30 ما بين اونتر 30 و 35 دوغري. دوزناه في الميكسور باش نحيدو منه لي فيلتر مزيان ما يبقاش فيه الاعلاف، باش ما يجيناش دوك التقيبات هنا منين نكلاصيو. ونكلاصيو على بركه الله. دونك نخليوه كيستقطر شويه على خاطرو. ابخي نديروه في لو بلا ديالنا ديال لا بريزونطاسيون ونكملوا لا ديكوراسيون. دونك من بعد ما كلاصينا لو كاطو ديالنا كيجي على هذا الشكل. وجدنا دي ديكوراسيون شوكولا، ان روبون بالشوكولا ودي فاسيت بحال هكا كاري معوجين بالشوكولا، وبيان سور لو لوغو ديالنا ديال اقبال. دونك هذا لو روبون غيجي في لو تور ديال الشوكولا ديال الكاطو، يجي على هذا الشكل هذا. غناخذوا هذا لو كاري ديالنا نحطوه في لو سونتر. دونك اون ديكوراسيون سامبل، وانتوما كيبقى لكم لو شوا ديالكم في الديكوراسيون. ناخذوا لو تيكي ديالنا اقبال. الكاطو ديالنا هو وجد. نتمنى يكون عجبكم وصحه وراحه.